אזרחי ישראל, ימים מאתגרים לפנינו. מאז התקיפה בביירות נשמעים איומים מכל עבר. אנחנו ערוכים לכל תרחיש ונעמוד מלוכדים ונחושים מול כל איום. ישראל תגבה מחיר כבד מאוד על כל תוקפנות נגדנו מכל זירה שהיא. بسم الله الرحمن الرحيم عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي الحبيب القائد أبو العمد ما زال نتوى الشهداء وهنيئا لحركة المقاومة. لله أسمع حميدا فلتسمع وقل للمجاهدين. رأينا بالأمس في القرار الذي صدر عن مجلس الأمن הביצוע הלילה בביירות היה ממוקד, איכותי ומתוחם. אנחנו לא רוצים מלחמה, אבל אנחנו נערכים לכל האפשרויות. لا هجرة من غزة ولا هجرة من الضفة، لا هجرة من غزة إلى مصر. دماء شعبنا ولوضع حد لآلامه الكبيرة، وإن أي مرونة نبديها في التفاوض حرصا على دماء شعبنا ولوضع حد لآلامه الكبيرة وتضحياته الجسام في حرب الإبادة الوحشية ضده يوازيها استعداد للدفاع عن شعبنا. والتحاق كل مكونات الشعب الفلسطيني بهذه المعركة وأنا أستطيع أن أقول رغم الأثمان الباهظة والمروعة التي دفعها الشعب الفلسطيني ودفعتها غزة، إلا أن الكيان الصهيوني فشل في تحقيق أي من أهدافه العسكرية أو الاستراتيجية. رهبر انقلاب اسلامی با تاکید بر اینکه کشتار مردم غزه جهان اسلام به ویژه دنیای عرب از مردم غزه را مهم ارزیابی کرده خود راه نخواهد داد. حضرت آیت الله خامنه‌ای هزاران نفر از نظامیان این رژیم کشته و زخمی شدند. افزود زدنی مردم غزه و نیروهای مقاومت در این 6 ماه که وإننا هنا نؤكد وبوضوح أننا متمسكون بمطالبنا المتمثلة بالوقف الدائم لإطلاق النار والانسحاب الشامل من قطاع غزة والعودة الكاملة للنازحين إلى أماكن سكناهم وإدخال كل المساعدات اللازمة لأهلنا في غزة وإعمار القطاع ورفع الحصار وإبرام صفقة أسرى مشرفة، وذلك كله على طريق إنجاز حقوق شعبنا الفلسطيني في أرضه ووطنه ومقدساته. دير بالك الحاج
يعني طبعا هذه ادعاءات كاذبة وتبرر هذه المجزرة وهذه الجريمة. وتعود الاحتلال الإسرائيلي على تمرير جرائم ومجازر وحتى حرب الإبادة الجماعية بأكاذيب وبسرديات وروايات كاذبة ومفترى. كيف يمكن لشباب كما يدعي متوجهين لأن ينفذوا عملية وهم معهم أطفالهم؟ يعني هذا في قمة الاستخفاف بالعقل البشري. هؤلاء كانوا في يوم عيد، كانوا في زيارة الأرحام، وكما قلت هو يقتل بالجملة وبشكل عشوائي من رفح وحتى جنين. والمجازر التي ارتكبها في غزة وما زال تدلل على كذب هذه الروايات وهذه الادعاءات. يا شمس يا شمس يا شمس. الله أكبر ولله الحمد. ولا ننسى أن نرحب بمشايخنا وأساتذتنا وأئمتنا وكبارنا، وعلى رأسهم شيخنا الفاضل أبو هذه الوثيقة مظهر طبيعي من مظاهر تطور وتجدد هذا العدو الصهيوني لا ولن يكون له مكان على الخارطة السياسية للمنطقة. في بيوتنا وفي دارنا ثالث مرة، وإن شاء الله حنضلنا صامدين يا حاجة إن شاء الله بإذن الله تعالى. هذا اللي صار إن شاء الله شيء أذى بسيط لن يضركم إلا أذى، وإن شاء الله بنعيد بناءه وترميمه وبرجع أحسن من مكان. إن شاء الله حيرجع أحسن من مكان. وبعدين أبو محمود ما شاء الله شفت عليه معنوياته عالية، أولاده معنوياتهم عالية جدا.